حلت علي. ده اخويا في الانسان. مرة كنت ماشي انا وحد من الاباء، ابونا اثناسيوس، كنا جايين من مشوار ولقينا حد على الطريق الدائري، كان زحمه مش عارفين نتحرك، حد على الطريق الدائري متاسف واقف عريان خالص كده عريان. فبقول له يا ابونا هنسيب الراجل ده كده؟ قال لي الزحمه هنجلس ازاي؟ قلت له ده في ثانيه، معانا جلابيه زياده طلعها وماسكها كده في ايديه مظبطها عشان مش عارف ظروفه ايه، لا يكون مش طبيعي فممكن كده. ورحت صرخت فيه ارفع عليك ورحت بلبسه قفلت السوسته اكفنا احنا كان معانا اكل، هات له شويه رز وحته لحمه وحط له ياكل. انا ما اعرفوش مين ولا اعرف. الموقف الثاني الظريف قوي، متاسف اقول كده، اصل لازم الناس تشوف الله من خلالنا في اي مجال فقط. لو خرم ابره تقدر تطلع منه شكل المسيح الناس تشوفه، ما تسيبوش. احنا واحنا صغيرين في الارياف عندنا كلنا شغالين كل انواع الشغل، احنا صغيرين يلا نجمع البصل، نطلع نجمع في عز الحر النار نجمع. كنا ناخد 6 قروش في اليوم، 6 قروش. طبعا الاجيال بتاعتنا ما عرفوش 6 قروش يعني 6 قروش يعني كام من الجنيه؟ 6% من الجنيه تقريبا. 6 على 100 من الجنيه. يعني جنيه صح. 100 قرش كنا بناخد منهم 6. فكنا لا، كان الدنيا كده وكان جو حار، كان بداية الشغل ده يبقى في كده برضه 5 و6 7. هم انا حاسس بكده، انا اشتغلت ده وتعبت. معدي من كام كنت جاي من دير محرك تقريبا، شفت شوية اولاد زي بالظبط في السن بالظبط لابسين طاقية من الحر النار وجايين في عربية، وانا طبعا راكب عربية مكيفة وكده. فتخيلت ان انا واحد من دول، رحت نازل بقول للقسطى كام واحد دول؟ قال لي دول 30. قلت له في 20 يبقى كام؟ قال لي 600. قلت له خد 600 جنيه ووزع لهم كل واحد 20 جنيه. انا كنت كده. اذكروا المقيدين كانكم مقيد مسلم. انا كنت كده. لو واحد اعطاني 10 جنيه في توقيت زي ده كان بالنسبه لي هم وانزاح. كنت صدقوني لما كنت يرزقني بحاجه زياده كنت اريح فيها يوم من كتر التعب الشغل. اقول ربنا رزقني ب 10 جنيه وانا بشتغل ب10، بكره مش هشتغل اخد نفس. ده